لقد تجهزت قافلة التجارة المتجهة للشام. نعم، إن أخي وزوجي فيها، وقد انتقيا أفضل أنواع التمور للمتاجرة بها. انظري، إنهما هناك. ما شاء الله، انظر إليهم، مشاهد تبعث البهجة في نفوس الناظرين. رائع، سيروا بأمان الله وتوفيقه. مع السلامة، مع السلامة. انظري، انظري. جميل. بوسينة. أخيّا، هيا بنا ننصرف. انتظري. ما بال جميل ابن معمر، خيرة شباب بني عذرة، فارسها وجميلها. بوسينة، بوسينة ابنة العم، ونسبنا ينتهي لحن ابن ربيعة العذري. نعم أدري. ما أنسى لا أنسى منها نظرة سلفت بالحجر يوم جلتها أم منظوري، ولا انسلابتها خرسا جبائرها إلي من ساقط الأرواق مستوري. أنا جميل بوسينة. هل تنسب نفسك إليها؟ قد أغرمت بها يا جميل ورب الكعبة. صدقت، قد أفل القلب إلا عنها بوسينة. إنه جميل بوسينة، قد انتسب إليها. أو ستكرر قصة قيس وليلى هنا في مضاربنا نحن بنو عذرة؟ قد انتسب إليها، قد انتسب جميل لبثينة. قد وصفها وتغزل بها بشعره. فليعلم حيان والدها. إن ابن معمر يشبب بابنة حينا. قد قال: وأحسن خلق الله جيدا ومقلة تشبه في النسوان بالشاذن الطفل. نعم، وقد قال: مفلجة الأنياب لو أن ريقها يداوى به الموتى لقاموا من القبر. يا قوم، فلتسمعوا ولتعلموا ولتخبروا، إن شرف بناتنا من شرف آبائهم أن تكون منيعة كالحمى يتقاصر عنها لسان المتغزل كما يتقاصر عنها سيف المغير. بناتكم يا حيان أهلنا ونحن لهن درع. لقد أخطأت بتشبيبك بابنتي حتى ولو كنا أبناء عمومة يا جميل. قد جئتك خاطبا بوسينة، فاطلب مهرها قدر ما تشاء. لا مهرا يساوي ما قد وقع، ولا نسبا يخفي التشبيب والتطاول. أنت تعرف يا حيان بأننا إذا استبق الأقوام مجدا وجدتنا لنا مغرف مجد وللناس مغرف، ونحن حمينا يوم مكة بالقنا قصيا وأطراف القنا تتقصف، فكيف نسيء لأعراض بناتكم وهن شرفنا وعزنا. ولتعلم يا جميل أن ابنتي بوسينة قد زوجتها لنبيه ابن الأسود، وهي أصبحت في حماه، فليقصر كل لسان عن وصفها وعن ذكرها. إن لم تكن بوسينة لي فلن تكون لغيري يا حيان. وأنا أخو بوسينة يا جميل، وإنك قد قطعت وصلنا بتشبيبك بها، ولئن لم تنتهي عن هذا لأقطعن لسانك. لست وحيداً هنا، نحن لأجلك يا جميل. كلنا معك يا جميل، كلنا معك يا جميل. لا، توقفوا، لا والله لن يغير أحدكم على قوم بوسينة ولا يقاتلهم. هي حربي وحبي وعشقي ها هنا وهيامي. يا
هيا اهتموا بشؤونكم. عودوا يا قوم، عودوا أدراجكم. أبقى التمرير.